باش نبداو نطيبوا اخيرا مقرونتنا. Justement باش نطيبوا مقرونه، باش نطيبوا مقرونة مستانسين برشا اسامي مقرونة نعرفوا اساميهم، اما هذايا المقرونه اسمها très spéciale. علاش؟ على خاطر سهلة ياسر، سهلة وبنينه و traditionnelle وفاوحه، والصغار باش نزيدوهم un ingrédient باش يزيدوا يعملوا عليها جو وياكلوها مع الكبار زاده. اما ما تنساوش بنينه بالكدا، وهي بنينه اكثر من بنينه. اسمع عندي زوز شيفان مش normal هذا. هاي تعرفوا شو اسمها المقرونه باش نطيبوها توا؟ لا هي دقيقة دقيقة، شو اسمها؟ اسمها سباجيتي. لا اسمها فيستوني. باش نعملوا فيستوني sauce pesto. باهي الاسم يظهر صعيب شوية، نبداو بشوية بشوية سياسة المراحل. اول حاجة حطينا الماء نتاعنا يغلي، حطيناه عندنا مديده، حطيناه على الغاز، وباش ناخذوا donc هذوما ولا حب ما يسالش باش نحطوا عليها المقرونه. المقرونه هذه نتاعنا اللي هي spéciale باش نحطها في الماء. خلينا نفهموا العباد اللي مازال باش نحطوا رطل قبل ما نحطوا la quantité. اما برافو بالحق عندي عباد تفهم في الكوجينه. Donc باش نستعملوا اليوم les pâtes هذوما traditionnelles. انا صنعهم راجل مصور. Eh ben صنعهم راجل. اسمع والله je vais raconter الحكاية. Donc الغناء المقرونه هذيا نتاع l'Épidaure، c'est les pâtes traditionnelles artisanales نتاع l'Épidaure، وخاطر هو شيف الراجل اللي هوني. Donc باش نقرا الحكاية هذوما. Donc c'est des pâtes traditionnelles معمولين برشا محبة وانا بدي زمان. هاكا راجل اللي طبق هذا ال forme هذا اسمها فيستوني. والحكاية هذيا شنو؟ الراجل هذا اللي انت تشوف فيه اسمه شيف حبيب ملولي. D'accord. هذا الراجل donc c'est un maître pâtissier يعمل المقرونه. D'accord. Donc هذا ال recette نتاعو. D'accord. Donc l'Épidaure عاودت استرجعت la recette نتاع maître ملولي، وتوا احنا on va profiter de ces pâtes باش نطيبوهم على خاطر معمولين donc دياري artisanalement، donc من زمان، donc traditionnel. En plus خذاو وقتهم باش يشيحوا باش يعطينا بنه نتاع مقرونة اكثر من اللي مستانسين بها. D'accord. على ذاك احنا اخترنا اليوم ال pesto pour avoir justement هذيك la fraîcheur، تبدا مقرونة فريشكا خاطر le produit déjà à la base كيفاش موهر. D'accord عرفت ولا في ماكله mais voilà. باهي donc بما انه حطينا الماء نتاعنا يغلي، الكوجينه تقول نحيت عباد وحطيت عباد جدد. ريتو فورمتها محلاها. لا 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 ما تقصهمش عاد، بنتها هكاكا هي، حطها كاملة هكا. Hop là bien. خلاص تفضل. نحطهم الكل مع بعض. اي حطي ذوكم. Donc حطينا مقرونتنا باش تبدا بشوية بشوية. علاش ما نقصوهاش؟ خاطر كي تبدا تسخن باش تعمل هكا لين تدخل في الماء. باهي donc توا بما انه انا باش نبدا نحضر ال sauce pesto نتاعنا، حضرناها راهو حاضره باش حطينا فيها الحبق نتاعنا، الزيت. الزيت صحيح تزيدني شنو يا اخي؟ السكر. لا حطينا شيشة تفتوفه ملح. حطينا لل sauce pesto فما حاجة ياسر مهمة اللي هي donc حطينا شوية جبن en fait grana padano. جبنه وحطينا بندق ورحيناها ميكسيناها بندق. هاي ترى ابعدوا شوية من الغاز. Voilà ابعدوا شوية. Voilà باهي. Donc توا الاولاد مادام انا باش نبدا نحضر la sauce نتاعي باش نعطيكم تقصوا لنا لل recette نتاعنا ال jambon. تردوا بالكم في القصان لازم نحبوا ال jambon. اي على ذاك باش نحطوه في ال recette نتاعنا justement. اسمع تنجم حتى بيديك خاطر jambon ساهل في القصان. قصوا هكا كلي تاك، فهمت؟ انا نطويه كيما انت ساعدك. الفكرة اللي نجم ندخلوا بعد في الصوص هكا بالطروف. ليه هكا هكا؟ رد بيكم صوابعكم بعدوا على صوابع. اي صحيحه بس بعد على صوابعك. باهي انا في الوقت هذاك voilà هكا قلب سكينة ديك صوابعك ديما تبعدهم على الاخر. باهي انا في الوقت هذا باش la recette donc بالحق la sauce c'est très simple vu que déjà حضرناها. باش ناخذ ال sauce pesto نتاعي باش نحطها في صحفه اكبر شوية. فاستي باهي على الاخر. شنو؟ فاستك باهيه؟ اي انت نتاع الفازات عاد، فازاتك الكل باهين. Donc باش نزيد على الصوص. ها؟ حتى نكتي. رد بالك صوابعك، ها؟ surtout اللي تستنبطهم وقتها. باهي، تو باش نزيد على البيستو نتاعي. نتاعنا ça y est حضرت، خرجنا. لا لا، ما تحطوش الصوص هنا مازال. تنزيدوهم هذوكم خاطر لازمنا نتعداو لل dessert. ليه؟ احنا تو قلنا المقرونه سهلة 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 سهلة. ما فماش برشا منها. voilà، ونقعدوا برشا بعد نعملوا، ما هو لازم نوريهم كي هي سهلة. باهي، donc انا تو باش نكمل نخلط المقرونه نتاعي اللي ريحتها بالحق. نينا. voilà، نكمل نخلط مقرونتي مقرونتنا ونتعداو لل dessert. Tout de suite. باش نبداو نعملوا الحاجات البنينه. Bon، عملنا كيما الكيك. ها؟ كيما مانيش نعملوا كيك، باش نعملوا une tarte، donc tarte à la confiture نتاع ال fraise. تحبوا ال fraise ولا لا؟ نحبوا اكثر الشوكولا. لا، ما احنا اليوم عندنا fraise، حطينا نموت على ال fraise كيف كيف. باهي، donc باش نعملوا tarte بال fraise. Voilà، donc الكلنا كيف كيف. باهي، donc توا باش نعملوا tarte بالمعجون نتاع الفراولو ال fraise. باهي، فيها بال fraise. Voilà، donc عندنا برشا مراحل في ال tarte هذايا، donc باش نركزوا شوية الكلنا باش نتعاونوا مع بعضنا باش نخرجوا tarte بنينه، وباش نعملوا هكا باش فرشكه وهكا باش نزينوها هكا وكل باش نعملوا عليها كيف. باهي، اول حاجة باش نعملوها باش ناخذوا donc صحفه. شو اسمها؟ صحفه. صحفه. Voilà، باش نحطوا فيها بلاستيك. اي ميسالش، مش مشكلة. باش نحطوا فيها السكر نتاعنا اللي احنا donc هوني ونفقسوا العظم. Exactement، دقيقة نبداو بشوية بشوية خاطر العباد باش يتبعونا، فهمت؟ Donc حطيت السكر نتاعي اللي احنا donc حسبناه 70 غرام سكر، d'accord؟ وعظمتين. باش عظمتين زاده. باش نفقسوا عظمتين. باهي، احنا باش نفقسوا عظمتين، اما مش عظمتين كاملين. مش كاملين، نفقسوهم. باهي، اول حاجة باش ناخذوا الزبدة نتاعنا، donc باش ناخذوا زبدة ديليس نتاعنا وباش نخلطوها مع السكر نتاعنا، OK؟ قداش حاجتنا donc زبدة في ال recette نتاعنا؟ زبدة 100 غرام. 100 غرام، واحنا ça tombe très bien خاطر في الزبدة ديليس نتاعنا عندنا 100 غرام. Donc خرجناها من الفريجيدير قبل باش تبدا كي ال pommade هكا ذايبه شوية باش تنجم تتخلط مع السكر. باهي، alors الاولاد توا la partie هذايا انا باش نعملها. ومن بعد كي باش نبداو نعملوا العجينة نتاعنا وكل. العظام عندنا زوز عظمات قدكم، واحدة ليك وواحدة لمهدي. voilà la tarte بالمعجون était ماهيش صعيبه، اما اكثر étape تشد بعضها. خاطرها قوية. اي en plus خاطر باش تقعد برشا. او احنا تبارك الله la recette فيها برشا مراحل، مش برشا برشا صعيبه، اما فيها صعيبة شوي، مش صعيبة برشا، شوي فيها برشا، فيها بالكدا خدمة. خدمه. c'est vrai qu'il y avait نتاع شكون يعمل خير وشكون يعمل اكثر من الاخر وكل، mais bon c'était في بالي c'était bon enfant jusqu'au moment où يظهر لي فما شكون فيهم ما عادش عجبته اللعبة برشا، خاطر تتغشش شويه. علاش؟ نجرب حاجة ونوريكم معايا. باش ناخذ عظمه، OK. والله وليت خايفة انا بيدي، كان ما ننجحش حتى انا. باهي. donc انت عملتها دوره. باهي، حاجتنا بالدوره هذيك عليه. ريتو الدورة هذيا؟ احنا ما هوني حاطين الزبدة والسكر نتاعنا، ولازم نخلطوا عليه زوز اصفر نتاع عظمه. هذيا شفتها الحقيقة sur internet وشي نجربها. قال لك تاخذ دبوزه فارغه، OK، تخرج منها الهواء، OK، تجي الاصفر نتاع العظمة وتوا تعمل هكا. اوبا. اعطيني نجربها عاود. OK donc باش نحطوا هذايا هوني. hop، هذه عظمه رقم واحد. فقص واحدة اخرى. توا باش نجربوا نعملوا واحدة. باهي donc باش نعملوا العظمة نتاعنا. حبينا نجبد. نقول لك حاجة، زوزتا تعملوها الفازة، يبدا هو بعد. donc استنى، اول حاجة تنحي الهواء exactement، تخرج الهواء. donc توا تجبد 1 2 3 vite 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 vite، hop là bien. En fait يظهر لي le mot d'ordre في الحلقة كاملة برشا énergie وبرشا esprit نتاع كورة justement. donc حطينا السكر نتاعنا، حطينا الزبدة نتاعنا، حطينا العظم، وتوا donc باش نزيدوا الفرينة نتاع l'épi d'or نتاعنا. donc باش نحطوا فرينه l'épi d'or نتاعنا. pour ça حاجتنا ب 240 غرام فرينه. d'accord. donc الاولاد حطوا، donc حطوا لنا ال balance نتاعنا، الميزان على صفر. واحدة ماشي انا نصبها. alors انت باش تصب، اما يجي نقول لك باش تصب بشوية بشوية، OK. اي 240 غرام. دقيقة خلي يسمع معنا دقيقة بركة، وانت باش تشوف دقيقة ما تبداش تصب حتى هو يفهم شو لازم يعمل. donc انت لازم تكوني تقعد تقمر 240، كي يوصل 240 لازم يوقف الفرينة، OK؟ قولي قولي قولي. donc une fois هو باش يكمل يحط 240، انت باش تاخذ صحفه تحطها لي هوني، d'accord؟ حبيت نقول لك وكان مثلا هي توصل 240 وهو هكا تزرف وتجي تحط، ناخذ مغرفه ونقصوا، فما حتى مشكل. انا تنقمر لك. donc انا صفر، voilà. donc باش نحطوا 240 غرام farine l'épi d'or. alors استنى دقيقة برك، خاطر كي نشدوا في الصحفة السؤال. قريت ليه؟ استنى بعد شبك خاطر مثقلين الصحفة. ما فاتتش. اي كا 236 c'est bon parfait. ليه مازالت 2 غرام مش مشكلة. تحط لنا سليم بزعت شوية. مش مشكلة. نقلب الكل. اي وين خلينا نحرك ترى؟ vas-y. فرد وقت. خاف نحط على يدك. نجم نحرك شوية. لا تو باش نحرك هنا خاطر نحط هنا فيديو شوف ننجح شوف لا. باهي توا ريتو ال pâte نتاعنا بدات تشد في روحها، باش نشدها في بعضها باش نحطها في film donc transparent. Film transparent معناتها ال papier cellophane، عرفتوا هذاك ال gris. باهي donc هذايا باش نشدها في بعضها هكا، باش نحطها في الفريجيدير باش تتعدى حلقتنا هذه. قاعدة تتعدى. قاعدين نشوفوا يعديوها. نهار الأحد في ملاكيت على الحوار التونسي. أنا يوم الأحدات هذا تفرج تو باش تبدا. باهي باش نحط donc هذايا فريجيديري تبرد شوية، ترتاح شوية، وبعد باش نخرجوا باش نبداو نحلوها باش نعملوا la tarte نتاعنا. Ready؟ يلا. شكون يحلي فريجيدير؟ أنا. باهي donc ال pâte تاعنا خرجناها من الفريجيدير هكا، خليناها بردت شوية وقسمناها على اثنين. وحضرنا donc papier cuisson، تعرفوا هذا؟ اي، papier cuisson. منين تعرفوا؟ اللي هو ورقة شفافه. ورقة مش شفافة برشا، شفافة شويه، اما هذا donc هذا نحطوها في ال four، نجم مثلا ندخلوها نطيبوا عليها des tartes، حاجات يدخل ال four ما يتحرقش هذا. باهي، اما احنا شنو باش نعملوا عليها؟ donc حل ال papier نتاعك بالكدا. وين؟ voilà، انت déjà حطينا فيه donc les deux pâtes. donc ال pâte قسمناها على اثنين. وعلاش حاجتنا papier cuisson؟ على خاطر la pâte هذيا ما نجموش نحلوها بيدينا، sinon تتفتفت. على ذاك باش ناخذ papier cuisson من لوطا، بعد نحطوا هذا من فوق. ونبداو نرحيوها هكا. نبداو نحلوها. ها هو donc القلقال. انا voilà، انت donc هاي اجا نبعد لك هكا. توا لازم زعما ميساش نخليها هكا ولا لازم هذا لازم يتسكر؟ لازم. انا نقول يتسكر. بالحق لازم يتسكر. نسكروا. انا نتاعي هاي مش يا ربي يا ربي، كيفاش سكروا؟ انا نتاعي مش مسكر. c'est bon، لقى الحل، لقى الحل. ليه مقلوبة مقلوبه. Voilà، اقلبها. Voilà، donc la tarte نتاعنا، donc نحطوا من الاول la pâte اللي عملناها ومن بعد نسكروها هكا. يا ربي يا ربي ما احلاك. وكيفاش والمعجون الكل وين نحطوه؟ معناتها نحطوا المعجون بعد نسكروها هكا. ما باش تولي شيف انت ولا طبيب؟ خليك طبيب. ايا باهي. Donc توا هذايا ما نجموش نسكروا بيه عزيزي، خاطر هذايا ما يتاكلش، هذا عملنا بيه ال recette. Donc باش نحطوه هوني de côté. باش نجيو هنا باش نحطوا biscuit. Biscuit. Donc باش نعطيكم كيفاش نبزعوا هنا. ها اي شو نحطوها في ال four اللي قاعد يسخن عنده مديدة توا. ترى تمدوا لي سكينة باش نحي هذاك. اسمع طبيب، donc خلينا نحط هذايا في ال four خاطر بدات تاكل بعضها شوية de notre côté، ونتلاقاو يظهرلي طول في ال dégustation. ذوقوا ماكلتنا، اما مش توا توا توا، حتى ال couvert ما جبتوش هكاكا، من كيفاش ما نجموا نشدوا رواحنا شوي. الاولاد تعرفوا كي نجيو نعاودوا نقعدوا في صالون معناتها شنو يصير؟ نرتاحوا. oui هذه صحيحه، اما معناتها الحلقة وفات. عملتوا فيها جو ولا مش برشا؟ عملنا فيها برشا جو. بالحق؟ اي. معناتها كان مرة جاية هكا نقول لكم تحبوا تمشوا الملاكيت تقولوا تقولوا يزي يزي. لا نقولوا اي. لا نقولوا اي. معناتها تنصحوا الصغارات اللي تفرجوا فينا باش يجيو الملاكيدز؟ اي. باهي. تحبوا تسلموا على عباد ولا كان عباد تعرفوهم يتابعوا فيكم ولا كان عباد جابوكم ولا قايدوكم في ملاكيدز تحبوا تسلموا عليهم؟ أنا حنسلم على عائلتي ولا ما تخص نتاعي صحابي. OK، تحب تقول لهم غاديكا تسلم عليهم بالكدا؟ هاكا غاديكا شنو تقول لهم؟ نعم. نسلم، ما تحبش تقولي اساميهم ولا non؟ نحب. قول لهم الكاميرا اللي كنتي قول لهم اللي تحب. ولا مش توا؟ تحب تزيد تخمم شوية؟ نخليك تخمم شوية. ميلا بما انه توا وقت تخميم، انا ديما كي يجيو بحذنا ضيفين في ملاكيدز ما راحوش يديهم فارغة، في بالكم بها الفازة. أي. ميلا خلينا نبدا بشوية بشوية. بي فما جاسما création de bijoux خمت فيكم. D'habitude c'est vrai que ديما نهديو كادوات للبنات، وانا اليوم ياسر شيخه خاطر خمت في الاولاد اللي جاو بحذايا صحابي وخمت فيكم، donc بعثت لكم des cadeaux. اي كل واحد يختار ساكو. انا هي. Hop là. Oui. وريونا اش عندكم. اي عندكم باكو هذاك جاسما création de bijoux. شنو فيه؟ غي. شنو هذاك؟ يا تعرف شنو هذاك؟ Porte-clés، bravo. C'est un porte-clés. انا عندي مفتاح نتاع كنات انا. Parfait، donc اول مفتاح هاكا باش تحطه في porte-clés نتاعك. Merci donc à جاسما. عايشة جاسما. عايشك يا ربي. Voilà. باهي انت كل cadeau باش تقف تحب لك باش تمسك لهم هذوما خاطر تبارك الله شيخه كادوات. حاضرين ال cadeau اللي بعد؟ باهي. فما تيميز، donc comme شافوكم عملتوا جو وخوات انتم، donc نجموا تعاودوا ترجعوا مع بعضكم وبابا وما ينجموا يهزوكم ويعملوا كيف خاطر غاديكا العباد تتلهي بيكم، donc فما شكون لاهين بصغاراتي sur place، donc les parents ينجموا يهزوا صغارهم وهما يمشيوا يرتاحوا ويشربوا حاجة، يعملوا دوره هكا يشريوا حاجات للدار ولا ليهم، على خاطر donc تيميز مازال يحتفل بعيد ميلاده، donc على طول الشهر فما plein de surprises، تنجموا تمشيو غاديكا تتفرجوا في فيلم، تاكلوا حاجة بنينه وتروحوا avec une surprise. تحبوا عاد les surprises انتوما؟ ها؟ Donc تيميز في سكره وتنجموا تتابعوا donc la page فيسبوك نتاعو تشوفوا tous les détails. تيميز donc bon d'accès لكل واحد فيكم تمشيو comme ça تنجموا المرة الجاية تمشيو المرة هذيا مع بعضكم مع en famille، المرة الجاية تنجموا تمشيو مع اصحابكم. Voilà. باهي نواصل ولا يزي؟ واصل واصل. نواصل. كيفاش شنو الكلمة؟ واصل واصل. Très bien. باهي فما بارك الله باش نبلي على الثاني بالكادوات. Alors فما ميكس بوم، ميكس بوم ذاك قبيك خذيتوه. Voilà توا en fait عندكم donc دويره دويره فيها chocolat، donc des bonbons enrobés de chocolat، une surprise. حاسو y a beaucoup plus de surprises à l'intérieur. اعطيني زرقاء. انا لا هو اختار زرقاء تاع ميساج، انت قبيك اخترت جاسما الاول، donc هو توا ميكس بوم. نكمل ولا يزي؟ كم تحب انت؟ حليك انت كمل ذا واصل كمل. حاضر شيف. باهي Alors ميكاس بوم عندنا donc مولان دور بعث لكم sac كل واحد في ال sac هذا عندكم هذا نتاعك، ها باش نوريهم اللي تبعوا فينا. فيه donc tote bag تنجم تهزو معاك للمكتب، تحط فيه كراسة. هما خموا في حاجة راه هما بعثوا معاه donc un cahier d'écriture كراسة خط و coloriage. OK donc تحطوه هوني تنجموا مع اقلام ملونة وكل هذه حاجة. Panier اهو Exactement. وفما زاده un panier isotherme تحطوا فيه صغير، تحطوا فيه ال goûter نتاعكم. OK. ونجمو نهزوهم معنا لاي بلاصه. برافو عليك. والحاجة اللي هما ما بعثولكمش panier isotherme وحده، اهو شكارتك باش نحطها لكم بعد تهزها باش ما تحطوهاش هكا. مع ال panier خموا في panier، اما خموا شنو تحطوا في وسط ال panier زاد. يا ربي على الشيخات. بعثوا لكم ال goûter اللي باش تحطوه في ال panier. Donc Moulin d'Or بعث لكم le goûter à mettre في vos sacs isothermes، في les paniers isothermes تاعكم. Donc ادورو Choco Choc، donc ليك انت وليك انت. هوا شيخه goûter، ماما وبابا ارتاحوا من قلم ال goûter لمديده باهيه. باهي مازال Moulin d'Or فرحان بيكم. هذا باش نهز بالوحدة بالوحده. تعرفوه هذا شنو؟ لا، مخدة. مخدة. هذا pouf. Donc pouf هذايا donc نقعد عليه. Exactement، voilà. Donc هذايا Moulin d'Or بعث، تنجموا تحطوهم في بيوتكم. انتوما فرد بيت تسكنوا هكا واحد بيتو؟ لا لا، فرد بيت. Voilà، donc باش تحطوهم في بيتكم، واحد لسليم وواحد المهدي. Voilà، اما فما toutes les figurines نتاع les personnages نتاع ادور الكل موجودين هوني. باهي، خلينا نرتاح شوية بربي من الكادوات. مازال فما شكون مخمم فيكم. عنا شكون؟ عنا la mère et l'enfant. Donc la mère et l'enfant زاده خمت فيكم، بعثت لكم donc un cadeau كل واحد. خلينا نشوفوا الاعمار على كل cadeau. ليغو هذا. ما نعرفش كيفاش نجم نعرفوهم مغطي محلاه بال emballage نتاعهم، شو مزيانهم، l'emballage très beau. كيف cadeau؟ Donc عندي cadeau لطفل عمره 5 سنين و5 شهور. انا. Voilà، تفضل. وعندي un deuxième cadeau، merci à la mère et l'enfant. اكبر واحد اصغر. هو مش الفكرة في الكبر، الفكرة شنو فما في الداخل. و donc un cadeau لطفل عمره 7 سنين ونص. ما تحبش تحل تشوف شنو فيها؟ اي يجي صدق ليه هو. لا عاد نحبوا نشوفوا شنو فيه. هو باكو مهدي. خبيه ال cadeau، تخذيه نخبيوه qu'on n'entende plus. يعني ما حلوش. هاي هنا هي البلاصة. من بيناتهم عامين pratiquement في العمر، donc ماهمش ياسر بعاد في العمر، اما ياسر ياسر معناتها les personnalités، شخصيات ياسر بعاد على بعضهم. انا حبيت هاي شنو عنده. انت شنو حبيتي؟ شنو حبيت؟ انت شنو حبيت؟ سبايدر مان. يا اخي انت حبيت سبايدر مان؟ هاي. مالا غمض عينيك، ترى غمض عينيك. طن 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 طن. كل حل حل. اي كي نقولك تحل تحل. Un deux حل. حبيتوا هكا ال cadeau، parfait، مبروك عليك. باهي الكادوات، merci beaucoup. عجبوا الاولاد؟ عجبوكم كادواتكم يظهر؟ اي. تحبوا تسلموا على عبيد؟ اي. تحبوا تعديوا تحيه؟ تفضلوا. انا حبيت نسلم على ماما وبابا وعائلتي وصحابي وانا المدرسة بتاعي. OK، وانت زاده؟ OK. كيف كيف. نفس الحاجه، لا اكثر لا اقل، كيف كيف. اما انا زوز مدرسة. انت عندك زوز، OK. كهو وين نسلم على صغارات اللي يتفرجوا فينا اليوم. Donc نبوسكم برشا الكل، ردوا بالكم على رواحكم الكل، اسمعوا الكلام، اقراوا على رواحكم، تابعوا ملاكيدز، وان شاء الله موعدنا وقتاش تعدى ملاكيدز؟ كل نهار احد. Voilà، نهار الاحد جاي نفس الموعد. Bye bye. Bye bye. سلام عليكم عاد.